انا اسف. شنو هذا المحبس؟ هذا المحبس محبس توته، الله يرحمها. الله يرحمها. بعيد ميلادها جبت لها هدية set تراكيب قلادة وهذا المحبس. بالحادث كانت لابسته، بالحادث كانت لابسه التراجي والمحبس، فجابوا لي اياهن، وهذا الشذرة ما موجودة كانت. okay، فأمي ما قبلت تستقبل اي شيء، قالت ما اريد اشوف اي شيء ما اتحمل. okay، فاجتها بالحلم لابسته، هن عندي جابوا لي اياهن، بس انا ما خليتها تشوفهن. فجايه الام بالحلم فقالت ليش تريدون تاخذون مني المحبس؟ زين، فامي ساكته مباع عليه، قالت باع راح اقول لك شغله، هذا المحبس كلش عزيز علي، زين بس لخاطركم انا راح انزعه. ف امي قالت الموضوع هيك وهيك، جتني بالحلم، فسوي الشذره مالته وظل لابسته حتى لو 3 ايام، خاطر يعني كان كلش تحبك اقرب شيء لها، فقلت طول عمره ابقى لابسته، طول عمره ابقى لابسته ما انسى ابد. زين، خبر وفاتها شلون وصلك الله يرحمه؟ ما ادري بي، ما ادري شلون عرفتي العادة؟ كنت ما نايمة يومين، لا مو يومين يعني يوم، صبحنا على ثاني يوم على 4 العصر نمت. فزوجي قال لي خلي منبه الساعة 8 قاعدين عندي شغل. نمت، فالتليفون شوف من دون الايام التليفون يدق وانا ما ارد عليه، من دون الايام انا انام خلي تليفوني عام، فاجاوب من دون الايام انه كل المقربين داقين من دون الايام، وانا اقعد اسوي صامت وارجع انام، اسوي صامت وارجع انام، هاي من اكبس الكبس يعني مو كله، مو صامت كله، وارجع انام. هي زوجها المرحوم الله يرحمها، لقيته حارق التليفون، انا ما مجاوبه. شاهنده تحياتي الها، لقيتها داقه. زين شاهنده ما تخابرني اذا ماكو موضوع ضروري، okay؟ لان تواصلنا انا يكون سناب اكثر شيء. فتسال علي اسال عليها، نسولف نضحك نشاقه سناب انا وياها. زين؟ بس من تتصل يعني اكو شيء مهم ضروري. لقيتها داقه علي، فما صحتني غير مكالمة شهد علي فنانة حبيبتي، تحياتنا لها شهد علي. إلها. جاوبتها، ها شهد، هي شهد كانت عندها مشكلة. تمام، رادتني اتدخل بيها. okay، انا وزوجي نتدخل بيها، فقلت لها okay ماشي بالليل اليوم نتدخل بيها. فمن دقت علي انه انا ببالي على هاي المشكلة، قلت لها ها شهد، شهد تحكي بصوت ناصي هيك على كيف، ها حبيبتي توج قاعدة من النوم؟ قلت لها اي. كانت تقول لي okay، قلت لها انت وين؟ كانت تقول لي انا رايحة انا وفلان زوجته، تحياتي له، يعني ذكره هو اسم يعني. قلت لها اني ها، قلت لها وين؟ كانت تقول لي انا وفلان رايحين للكوت، طالعين بالطريق. قلت لها شو تسوين بالكوت؟ كانت تقول لي رايحين على توته، توته مسويه حادث. انه اني بالعادة متعوده على توته يوميا مسويه حادث، بس حادث يعني بسيط حتى تطلع ما متاذيه منه، تاذى السيارة okay. اي فزيت راسا، صحيت، قلت مسويه حادث، هاي ما تجوز، هاي ما ادري شنو. زين، كانت تقول لي ايه احنا رايحين عليها. شهد واصلها الموضوع وكل شيء تعرف، بس ما رادت تقول لي، ما تقدر، ما قدرت تواجهني بالموضوع. المهم كان يقول لي زوج شهد جاينا بالطريق، مخابر عليه قال له تعال، انه انا مستحيل اقدر اقولها. اجاني زوج شهد واخت شهد. انتم بس قولوا لي شكو، اكو شيء؟ انه مبينة انه هي اخت شهد كانت تبكي، مبينة ذيك هي مختنقه، الولد يعني زوج شهد نفس الشيء. قلت لهم اكو شيء؟ قالوا لا ماكو شيء. زوج شهد قلت له حلفته، كان يقول لي اختك مسويه حادث تعرفين؟ قلت له اي اعرف، بس انا ما ادري انه شنو الحادث، شنو متكسره، قولوا لي، قلبي يأذيني تراني. بكى، هو بكى. قلت له ماتت؟ صرخت ماتت. زين، فاخت شهد قامت تبكي، ما ادري ايش صار، ما ادري ايش صار. اريد اقوم، اريد اقوم، اريد اركض هيك بالشارع، هيك اريد اركض بالشارع حافيه، اريد اقوم رجلي ما ساعدني اقوم، رجلي ما ساعدني. هي كانت كلش تحبك. انهاريت. انا هم احبها.